اللهم صل وسلم على سيد الخلق محمد عليه الف صلاة وسلام. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وهانيين. كيما راكم تشوفوا حباباتي، بغيت ندير une tarte ودرت هذا الجينواز وعجبتني، قلت والله ن partager هذا الوصفة مع حباباتي، وخير من اللي تشريها من برا. ديري une tarte في دارك وتعرفي شكي دايرة فيها. والمقادير عندي هنايا 5 حبات بيض، عندي 150 غرام تاع سكر، و137 غرام تاع فرينه، وعندي 13 غرام تاع كاكاو، وعندي عطر البنان، وعندي هذا ال moule القطرة تاعه 16، راني دهناته بالزبده ورشي عليه الفرينة ومفرشه ورق الطهي. درك نجيب الفرينة والكاكاو ونخلطهم. هنا تحصلت ما بين الفرينة والكاكاو 150 غرام، ونجيب البيض تاعي، ندير الابيض وحده والاصفر وحده. وانا خدمت بالعجانه، ولا انتي ما عندكش العجانه ديري غير بال batteur. انا خدمت هذا الجينواز بالعجانه، وانتي ما عندكش العجانه ديري غير بال batteur، ساهله ما فيها والو حبيبتي. ودروك ندير الرشه تاع الملح بعد اللي درت 5 بياض البيض وزدت عليهم الرشه تاع الملح، ونخلي العجينة تدور كيما راكم تشوفوا، ونزيد السكر على دفعات. وانا درت هذا la tarte لخواتاتي، عيد ميلاد تاعهم هذا الشهر تاع جونفي، مغنيه ونواره وحبيبه. نقول لكم عقوبه ل100 سنه، وان شاء الله تكونوا سعيدين وفرحانين في حياتكم. ونزيد هنا عطر البانان، العطر بانان ولا عطر vanille اللي يكون عندك، ونزيد الاصفر تاع البيضة على دفعات. ودوك نحبس العجانة ونخدم غير بالخلاط اليدوي. الفرينة راني مغربلتها، دروك ندير الفرينة على دفعات ونخلط من تحت للفوق باه ما يطيحليش البيض. على هذا الطريقة انا راني مسرعة الفيديو، خدمت غير من تحت ونزيد نطلع من تحت للفوق، من تحت للفوق، حتى اللي نكمل كاع الفرينة تاعي. ونقول كاع لولادي وبناتي اللي زايدين في هذا الشهر، شهر جونفي، عيد ميلاد سعيد وعقوبة ل100 سنة، ان شاء الله تكونوا بخير وهانيين. ذاك نفرغ الجينواز تاعي في هذا ال moule، هذا ال moule يتحل، ونجيب هذا العود الخشبي وندير هذا الحركة كما راكم تشوفوا، وراني شاعله كوشتي ندخله يطيب، ومن بعد نكملوا الوصفة مع بعض. وهذه هي الجينواز تاعي بعد اللي طابت كما راكم تشوفوا، راهي حامية. دوك نخليها تبرد، وللامانة انا خليتها ليلة كاملة، خليتها درتها مع الحشيه حتى الغدوه من داك باه استعملت الجينواز تاعي. دوك نقلعها من هذا بعد اللي بردت نقلعها من هذا ال moule كما راكم تشوفوا، ساهله ماهله. مع اللي دهنت ال moule تاعي بالزبده ورشيته بالفرينه، قلعتها بسهولة. وذاك نقسمها كما راكم تشوفوا، قسمتها على 4، جات هشيشة كما راكم تشوفوا، ساهلة ساهلة ماهلة. أنا للأمانة لأول مرة ندير هذا الجينواز وخرجت لي ناجحة 1,000,000%. إن شاء الله تجربوها حباباتي وتقولوا لي واش رايكم. جدات امين تجيب لكم غير الساهل والماهل. شوفي راهي طايبة كما يبغي الخاطر. ودرك نديمونتوها وتبعوا الغلبة اللي صرات لي. ها يا خواتاتي وما تضحكوش عليا. ها يا دوك هنايا ندير عندي هنا كاس تاع بودرة الشونتيي، وعندي هنا علبة تاع crème dessert، راهم باردين كنت دارتهم في المجمد. وعندي هنا بين نديرها 2 مغارف كبار تاع flan بذوق الكراميل، وعندي مغرف تاع كاكاو. ونخلطها بالعجانه. ونزيد هنا كاس ونص تاع ماء مثلج، راني جبدته من المجمد، ونخلط هكا على البارد، وندير العجانه تدور. لا عندك العجانه خدمي الشونتيي تاعك غير بالعجانه باه تجيك طالعه. هذه هي الكريمة تاعي بعد اللي كملتها، كيما راكم تشوفوا جات ثقيلة وبنينه. وباه نشرب الجينواز تاعي درت مغرف تاع flan وعطر الكراميل. انا ما نبغيش ندير لهاش sirop، تجيك حلوة بزاف، ندير هكا تجيني سوا سوا. هيا وذاك نجيب هذا ال moule تاعي ندير الجينواز ونشربها. انا شربتها مليح، ساعة درت dégâts قد راسي. خياتي ما تضحكوش عليا. ولا بغيتي تجيك في la taille واقفة وزينه ما تشربيهاش بزاف، بصح ثاني ما تجيكش بنينه لما شربتيهاش. لكن ندير الكريمة اللي درتها في la poche. وهنا عندي la crème caramel اللي راني صانعتها في الدار، ونزيد هنا شوية تاع كاوكاو، ونزيد شوية لوز وشوية قرقاع، درتها بالذوق اللوز والقرقاع. ونزيد هنا تاني نشربها مليح، انا شربتها مليح. هيا ونزيد الكريمة كما راكي تشوفي، ونسقمها على هذه الطريقة. وهنا نزيد ثاني القرقاع واللوز والكاوكاو، وعندي هنايا شوية تاع banane، ونزيد هذيك الكريمة تاع كراميل، ونزيد الطبقة هكا حتى اللي نكمل كاع الكيكه تاعي كما راكم تشوفوا. هيا ونزيد ثاني نسقمها على هذه الطريقة، ونزيد ال banane، ونزيد شوية مكسرات. هيا وهذا la tarte حباباتي درتها بالذوق القرقاع، خير ما اللي تشريها من برا راهي دير 300 حبيبتي. جدات امين درتها غير اقتصادية، وش نقولكم جات بنينه وصدقوني بنينه، وقدرت dégâts كبيرة قد راسي. المهم اللي كي درتها لخواتاتي وعجبتهم افرحت، قالت لي والله لا شابه وخير من اللي نشروها من برا. donc بعد اللي كملتها ندخلها للمجمد، نخليها بعد ساعة. وذاك نجيب الكريمة اللي راني دايرتها في la poche هيا، ونولي نخدم في la tarte تاعي. وكان مانيش l'ancienne في les tartes، غير اللي دارته المحفونه ياكلوه ولادها كما قال لك شيخي. هيا ونسقمها على هذه الطريقة حبيبتي. هيا المهم فرحت بها خياتي. وهنا درت غير شيكولا تاع مينا، وهذه هي الكيكه تاعي ولا la tarte كيما بغيتو سموها. وكان ما جاتنيش كيما تاع les tartes تاع برا، مهم جات واحد البنة واحد الذوق روعة روعة بذوق القرقاع واللوز، وعجبت خياتي. ونقولكم عيد ميلاد سعيد نوارة ومغنية وحبيبة، عقوبة ل100 سنة، وإن شاء الله تكونوا فرحانين وسعيدين، وربي يشافيكم ويطولكم في عماركم، ونتمنى لكم كل خير يا وجوه الخير. ونقول لولادي وبناتي اللي زايدين في ذا الشهر عيد ميلاد سعيد وعقوبة ل100 سنة. مع السلامة.